Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, chers étudiants, chers étudiantes, soyez les bienvenus. اليوم إن شاء الله نشوفوا le 16e chapitre, chapitre 6, gestion des carrières, ou la gestion de carrière pour faciliter la prononciation, soit la gestion des carrières ou la gestion de carrière avec S à la fin. Évaluation, يعني فاش كنقولوا لك gestion des carrières كنقصدوا بها l'évaluation. هنا s'il vous plaît ما كنتكلموش على l'évaluation ديال la formation ou l'évaluation ديال اللي كتكون عندنا في le recrutement. Non, هنا c'est une évaluation globale. Donc évaluation ou l'appréciation ديال le personnel ديالنا consiste à collecter un ensemble d'informations sur le salarié. يعني كنكوليكتيو كنجمعوا مجموعه ديال المعلومات على لو سالاريي ديالنا. Bien sûr كيكونوا des informations directes et indirectes, soit des informations اللي كيقولها لينا او des informations اللي كنشوفوا او لا الخدمه ديالو كتقولها لينا pour pouvoir prendre des décisions relatives à sa carrière. يعني من خلالها كنديروا الديسيزيون واش نديروا ليه الترقيه، واش نديروا ليه ميوتاسيون، واش نقدر نسرحوا نديروا ليه ليسونسيومون. Donc ça dépend. Une bonne appréciation est celle qui évalue le niveau de la personne, يعني كتميزوري لينا les capacités et apprécier هذوك les compétences professionnelles et personnelles ديالو d'une façon analytique. يعني analytique يعني كيكون الكالكول et objective يعني كتكون لا neutralité كيكون واحد الحياد كتسمى objectivité وماشي subjectivité. subjectivité هي انه كتكون يعني كيكون واحد الانحياز لواحد السيد حيت هو باغ اكزومبل غني او حيت هو جون او حيت هو عزيز عليا. نو objectivité يعني حنا في هاد لو كور هذا كنقراو لا جيستيون دي ريسورس هيومان اون طوت كو ديريكتور ار اش او لا ريسبونسابل ار اش. خصك تكون نوتر بارابور aux exigences ديال لو بوست. Les objectifs de l'évaluation. Quels sont les objectifs de l'évaluation? Donc, premièrement, apprécier les compétences actuelles et les potentialités du salarié. يعني كان évaluer les compétences ديالو، الكفاءات ديالو، القدرات ديالو. Deuxièmement, prévoir l'évolution de la carrière du personnel et la planifier dans le temps. يعني كان تقدروا نتوقعوا هذيك l'évolution واش السيد كيتطور لقدام ولا كيرجع للور. D'accord? Troisièmement, mieux adapter les profils au poste de travail. يعني شخصنا نشوفوا هاد ليفالياسيون كتمكننا نعرفوا واش الناس اللي كاينين في لي بوست كاملين واش هما كل بوست واش فيه الشخص المناسب في المكان المناسب او لا. داكور. préparer les restrictions de l'entreprise. كيف ما قلت لكم تقدر نديروا ليسونسيومون، تقدروا نديروا ميوتاسيون، تقدروا نديروا بروموسيون يعني نقدر نديروا ليه الترقيه، تقدر نحولوه من بوست لبوست اولا نسرحوه كيف ما كنقولوا نجريو عليه ليسونسيومون تسريح العمال. être le fondement d'une promotion en fonction du mérite. كيف ما قلت لكم كتكون هذه الترقيه. surveiller l'efficacité du personnel يعني كنراقبوا الفعاليه ديال البيرسونيل. d'accord. deuxièmement, les techniques d'évaluation du personnel. في هذا لو شابيتر هذا عندنا جوج ديال لي تكنيك اللي غادي نقراو ولا اللي غادي نشوفوا اونصومبل. جوج ديال لي تكنيك ديال ليفالياسيون دو بيرسونيل. حيت فاش كنقول لك ليفالياسيون دو بيرسونيل راه كنتكلموا على لا جيستيون دي كارير غير سينونيم. داكور. عندنا premièrement entretien annuel d'évaluation وعندنا deuxièmement bilan des compétences. دونك غادي نشوفوا لو بروميير موين اللي هو entretien annuel de l'évaluation. Définition. L'entretien d'évaluation ou l'entretien annuel, soit qu'on se met l'entretien d'évaluation ou qu'on se met l'entretien annuel d'évaluation. Donc l'entretien d'évaluation est un moment fort de dialogue avec les collaborateurs. Elle permet de faire le point sur la période écoulée et de définir les objectifs d'évolution de la période à venir. يعني هذا واحد l'entretien d'évaluation هو كنشوفوا هذاك العام كامل باغ اكزومبل 2020 هاد 2020 كاملها او 2021 كاملها كنديروا واحد ليفالياسيون ديال هاد لا بيريود كاملها واش هادوك لي زوبجيكتيف اللي فيكسينا لهداك لو بوست تحققوا ولا لا. داكوغ.
ومن خلالها غادي نشوفوا الا حققنا هذوك لي زوبجيكتيف 100%. كنا فيكسينا باغ اكزومبل تدار باغ اكزومبل واحد 12000 يونيتي ولا 12000 برودوي، فعلا 12000 برودوي دونك 100%. اما الا كنا فيكسينا باغ اكزومبل 12000 ودرنا كو 9000 يعني درنا غير 9000، دونك هنا كاين واحد ليكار ديال 3000. دونك هنا كنقولوا اشنو خاص يدير في لا بيريود ا فونير يعني في الفيتور العام الجاي. et d'identifier les difficultés rencontrées et d'évaluer leur potentialité et leur progrès possible. يعني كنشوفوا كنحددوا شنو هما لي ديفيكولتي الصعوبات اللي خلات هذا السيد هذا ما يديرش لنا 12000 برودوي ودار لنا سولمون 9000. لي بوين كلي ديال لونتروتيان ديفالواسيون، لي بوين كلي دو ريوسيت، كيفاش ننجحوا هذا لونتروتيان ديفالواسيون. Une bonne évaluation de personnel nécessite l'existence d'un système d'évaluation. يعني خص يكون عندنا واحد سيستيم ديال ليفالياسيون، واحد سيستيم ديال التنقيط كنقطو حيت هاد لونتروتيان ديفالياسيون توطا يكون عندنا ان سيستيم دانفورماسيون، يعني يكون عندنا في لي بي سي كنديروا فيه حيت ما كنبقاوش حنا حتى العام هاد ليفالياسيون ما كنبقاوش حنا حتى لراس العام عاد كنديروه. راه هاد ليفالياسيون راه كتكون باغ اكزومبل كل شهر كنبقاو نديرو تنقيط حتى لراس العام وكنجمعوا داكشي كامل باش تسهل علينا المأمورية. داكو خص يكون ان سيستيم ديفالياسيون كي دوا ايتر نوتر. اشنو هو نوتر؟ يعني يكون اوبجيكتيف، يكون فيه واحد الحياد، ما نجي من هذا الطرف ولا ما نجي على هذا الطرف. اي ايكيتابل كي فافوريز لا كومبيتونس. ايكيتابل تكون في واحد المساواة داكور، تكون في واحد الديمقراطية. à travers l'évaluation on cherche à savoir pourquoi les objectifs ont été ou non atteints. يعني هادوك لي زوبجيكتيف اللي حققنا كيفاش حققناهم، ولا ما حققناهمش علاش ما حققناهمش، وشنو هما المعيقات علاش كنقولوا هادشي، باش نديروا لي زاكسيون كوريكتيف، كنديروا اقتراحات، كنديروا تصحيحات، كنعاودوا الميزاجوري وهذاك لو بلان اللي درنا. هاد 9000 ما حقناش ماشي حيت المشكل كاين في لو بيرسونيل، مي الاشكال كاين في لي مويان، ما درناش ليه لي ماشين عندنا قدام وعندنا مشكل لي ماشين كيطيحوا اون بان ما الى ذلك. cela va permettre de connaître si un tel ou tel cadre a besoin d'un moyen quelconque كيف ما قلت لكم problème de machine ou la problème de moyen pour son travail ou de suivre une formation. او لا هذاك السيد جبنا دي ماشين جداد مي خصو اون فورماسيون حيت ما عرفش يخدم هذيك لا ماشين 100%. لو دوزيام اوتي اللي هو البيلون دي كومبيتونس. شفنا لونتروتيان ديفالياسيون انويل. دوزيامون لو بيلون دي كومبيتونس. باش كنتكلموا على لو بيلون دي كومبيتونس فوالا كنتكلموا على واحد ديمارش. C'est une démarche. Démarche, c'est-à-dire qu'il y a plusieurs étapes. C'est une démarche qui sert à évaluer c'est-à-dire à évaluer le parcours professionnel. يعني كنديروا l'évaluation ديال le parcours professionnel, يعني diplôme, expérience, formation, et les objectifs du salarié, promotion, rémunération. Son but principal est de permettre aux salariés d'élaborer un projet professionnel et éventuellement envisager un perfectionnement ou une reconversion. يعني هنا هاد البيلون دي كومبيتونس الهدف ديالو هو اننا كنشوفوا شنو كيطمح لاش كيطمح هذاك لو سالاريي. داكور توطافي نعاونوه. داكور هاد لو بيلون دي كومبيتونس يعني كنشوفوا كنديروا ليفالياسيون ديال الباركور ديالو، يعني شنو هما لي ديبلوم اللي عنده، شنو هما لي اكسبيريونس، شنو هما لي فورماسيون، وشنو هو هذاك لو بروجي بروفيسيونيل اللي بغى يدير هو او اللي بغينا حنا يكون عنده. بيان سور permet يعني هاد لوتي هذا permet de déceler les potentialités inutilisées par les collaborateurs. يعني كنشوفوا هادوك الكفاءات اللي السالاريي كيتوفر عليهم مي ما كيستعملهمش inutilisé par les collaborateurs. Il consiste à faire des entretiens de quelques jours par un cabinet spécialisé. يعني كنعيطوا لواحد الكابيني هو اللي كيدير لنا هاد لونتروتيان، يعني كيكون واحد لو ديالوج. بيان سور فاش كنقول لك بيلون دي كومبيتونس تقدر لو سالاريي هو اللي يطلبو، تقدر المقاوله هي اللي تطلبو.
Donc à la demande du salarié, يعني salarié qui يقول لك اودي حنا بغينا نديروا لينا واحد البيلون دي compétences dans le cadre du plan de formation de l'entreprise. يعني انا محتاج الفورماسيون وغادي دير لي bilan des compétences bien sûr خص الموافقه avec l'accord de l'employeur. يعني l'entreprise, انا l'employeur هو l'entreprise, le salarié هو l'employé. يعني ضروري خصها تكون واحد الموافقه. à la demande d'un salarié ayant un congé individuel, tout à fait يكون عنده واحد الكونجي d'accord de formation. مثلا درنا ليه واحد الفورماسيون في فرنسا à condition qu'il ait 5 ans d'activité, عنده 5 سنين ديال الخدمه في المقاوله وواحد العام ديال الاقدميه d'accord. او لا tout à fait هاد البيلون دي كومبيتونس تبغي المقاوله ديرو هي l'employeur. فاش كنقول لك à la demande de l'employeur c'est-à-dire l'entreprise. dans les deux premières situations يعني هادي وهادي, le bilan des compétences permet au salarié de bien orienter son parcours. هذا حيدلو son parcours professionnel. يعني هذا bilan professionnel ou le bilan des compétences, bilan des compétences راه كيمكن انه كيوجه لنا هذاك الباركور, هذاك البروجي ديال الباركور بروفيسيونيل. فاش كنقول لك باركور يعني هو باركور يعني ديبلوم اكسبيريونس فورماسيون. en lui assurant une meilleure connaissance, يعني كنجيبوا ليه دي فورماتور اللي يعطيو la meilleure connaissance de ses atouts et ses limites par rapport au poste qu'il occupe. شنو هما لي كومبيتونس اللي كي متمكن منهم مي ما كيستعملهمش, ما كيعرفش يستعملهم. لا بلوبار ديالنا حنا كوم دي ستوديون دي زيليف عندنا بزاف ديال الكفاءات مي ما عارفينش ريوسنا. خصنا نعرفوا ريوسنا, وهذه بادره ولا هذه سي لوكازيون اننا نعرفوا ريوسنا مزيان. D'accord. Également, cela va lui permettre, toujours le salarié, de décider des actions de formation. يعني من خلالها تقدر هو عنده واحد العجز نديروا ليه لا فورماسيون. بالنسبة للمقاولة, pour l'employeur, une entreprise, ce bilan permet de savoir si le salarié est employé de manière optimale. يعني واش السيد كنخرجوا منه داك الشيء كامله او لا. يعني اوبتيمال يعني خصنا ماكسيميزيو. خصنا باغ اكزومبل هو قادر يدير 10 ديال مثلا يدير برودكسيون ديال 50 برودوي الوغ كو هو يلاه كيدير 30. بيلون دي كومبيتونس غيورينا باللي حنا ما كنخرجوش فنو l'optimal, يعني خصنا نخرجوا منه هذيك 50 dans son poste, sinon elle va facilitera le reclassement du salarié, soit غادي نهبطوه لتحت soit غادي نحولوا ليه le poste. Et par la suite كنديروا l'établissement du bilan de compétences